اللهم روح وريحان وجنة نعيم. اللهم ارحم من رحلوا عن هذه الدنيا وتركوا في ذاكرتنا صورهم وأصواتهم وضحكاتهم. اللهم املأ قبورهم بالرضا والنور والسرور. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم ميتنا، عافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله. اللهم اسق كل ميت تحت التراب غيثا يرتوي منه ترابه وتغسل معه ذنوبه. اللهم اغفر لمن عشنا معهم أجمل السنين وهزنا إليهم الحنين. اللهم أخرج كل عين حاسدة حاقدة وكل نفس خبيثة مبغضة. سبحان القادر القاهر الكافي. اجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون. اللهم أبطل كل سحر لفساد الأجساد صنعوه، وأبطل كل سحر أعطوه للناس فأكلوه، وأبطل كل سحر عند البيوت وضعوه. اللهم أبطل كل سحر مدفون في القبور. اللهم أبطل سحر تعطل الزواج. اللهم أبطل سحر عدم الإنجاب. اللهم أبطل أسحار السرطان. اللهم اجعل العام الجديد في حياتي عاما تتحقق فيه أحلامي، وعاما تغفر فيه ذنوبي وآثامي. اللهم اجعله عاما يبدأ بذنب مغفور وسعي مشكور وقلب مجبور وراحة في الصدور. اللهم اجعله عام المسرات وانتهاء الانكسارات. اللهم عافية تسري في بدن أمي، وشفاء لما تعاني منه أمي، وطمأنينة في قلب أمي، وسعادة في روح أمي، وعيشا طويلا في ظل أمي. اللهم اجعل كل عام جديد في حياتنا عاما مليئا بالمسرات، وعاما تجبر فيه تلك الانكسارات. اللهم اجعله عاما أجد عملا وأكبر أملا وأسعد حالا وأريح بالا. اللهم اجعل كل عام جديد يقربنا إليك ويزداد حبنا إليك.